السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. عرفتوا شحال هادي ما صورت شي فيديو وتوحشت بصراحة نصور وتوحشت نمونطي، وقلت علاش لا. دابا هاد العشية خارجه انا وصاحبتي، déjà شفتوها معايا في الفيديوهات، احسان ساكنة غير قريبه ليا، وخارجين نبدلو الجو، وقلت علاش لا ما نديكمش معايا خرجه خفيفة. دقيقة طفى عليا الضوء وقلت علاش لا ما نديكمش معايا. المهم نشارك معكم هاد العشية، خليكم معايا ونتمنى انكم كتشوفوا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، والله يدخل عليكم هاد الشهر بالصحة والسلامة وبكاع ما نتمناو ان شاء الله. المهم ها هي احسان، احنا خارجين. سلام بنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم شفتوها ديروا abonner abonner زينب. فايت انكم شفتوها معايا ماشي مرة ماشي جوج في الفيديوهات. المهم قلنا نبدلو شوية الجو نديكم معايا. حنا دابا قررنا اننا قربنا ندخلو لواحد قهوة هنايا ونبدلو الجو، يلا معنا. بقاو معنا. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. عرفتي جانا البرد برا كزينا وحنا ندخلو لداخل نسمعو كورونا دايرين كورونا. كان شوية ولقينا كامل فوق الكراسة. هادشي كون تعطل شوية يعني كنا كاملين جمدنا بالبرد. ها ال commande ديال نجاة، انا خديت باستيش وكفته، واحسان خدات تاكوس بسميه ديال الكافي. المهم غالبا غيكون mix وقيلا. صحة والراحة. سلام. حنا يلا خارجين، عرفتي البرد، برد البنات، البرد السم ديال البرد، دخلنا في الضو خرجنا في الظلام، عرفتي الدنيا خاوية والثقيل، ولكن راه السم ديال البرد. احنا اللي بقينا كندور يشفرونا. واخيرا وصلت للدار. عرفتو يديا جمدو عليا وحق الله، كاين واحد السم واحد البرد، الله يرحمنا وصافي. المهم دابا غادي نديماكيي وجهي بلاش نشارك معكم ال démaquillant. هذا بصراحة جربته وعجبني، شريته بزاف د المرات، تقادا وعاود شريته شي دابا هادي المرة الرابعة تقريبا كنشريه. هو هذا كاليديرم. هاد المرة شريت هذا كبير حيت كنشري هذاك صغير ما كيدوزش ليا بزاف وكيتقاضى، وقلت هاد المرة نجرب هاد الكبير لعل وعسى. فيه الالوان، المهم انا جربت، فيه وقيله ال rose ما عرفتش ديالاش بالضبط. المهم انا جربت هذا اللي لونه ازرق وبصراحة عجبني، كيديماكيي مزيان الصراحة. المهم غنديماكيي وجهي وغادي نغسلو في الغسول اليومي اللي كندير ليه، وغنمشي نتفرج ليه في شي فيلم ونشرب شي حاجة سخونة ونضربها باحسن نعسه. المهم كان هذا الفيديو ديال اليوم، بغيت نشاركو معكم، وشحال هادي ما صورت، قلت علاش لا ما نخرجكمش معايا وعلاش لا ما نصورش. كان هذا الفيديو ديال اليوم، تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، ونتمنى انكم بخير وعلى خير. وكنعاود نقولها لكم، الله يدخل عليكم هاد الايامات بالصحة والسلامة، والله يبلغنا رمضان سالمين ولا فاقدين ولا مفقودين. وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف بزاف، وما تنساوش كنبغيكم بزاف بزاف، وبسلامه.